مرحبا، اهلا بكم قناتي، قناة يوميات وحدة سمينة، وياكم نور. حبيت اراويكم اليوم شنو اشتريت. هو مو اليوم، بارحة، بس استوني فتحته. طبعا اني صار لي فترة كلش طويلة مخلصة ال foundation مال Golden Rose، مشتريته، هذا صار له عندي 3 سنوات. فاشتريت foundation واشتريت powder واشتريت blush، وطبعا البنية بعد يمكن اكو ثلاث حاجات بس ما قدرت اشتريهم لان كلش غاليين. فهسه راح اراويكم هاي الاشياء اللي اشتريتها وراح تشوفون شقد حلو. راح اكمل التصوير. هاي ال foundation راح افتحها واشوف. طبعا العلبة ما تختلف عن العلبة القديمة، بس اعتقد نفس ال shade، يمكن هذا بيه شوية صفار اكثر، اعتقد نفس ال shade. بس شوفوا ايش قد حلو شكله. okay، فخليني اجربه، بلكي يطلع نفس ال shade مو غير واحد. انا طبعا قلت لها انه اوه حلو، انا قلت لها انه اريد نفس شوية افتح من ال shade مالتي، لانه هسه صيف يعني، فالواحد بالصيف، شوف خلصان هذا ما بي، الواحد بالصيف يسمر اكثر. اي شوفوا، هذا على صفار، وها يعني هذا القديم على صفار وهذا على وردي أكثر، بس اختلاف. بس باع شقد كوم بال pump الواحد. فايه هذا ال foundation طبعا ال cover مالته full cover. يعني شنو؟ يعني حتى اذا عندك شلون تاتو جوا المفروض يغطي، المفروض يعني كل شيء ما يبين، وبحماية عن أشعة الشمس 15، قليل بس أحسن من ماكو. باعوا كلش حلو، حلو مو؟ وأني ما مشترية من عندهم blush. أني أحب الميك اب اللي يكون حجمه صغير بحيث رأسا ينحط بالجنطة، لأن أنا ما أحب الجنط الكبار، الجنط كلها صغار. دقيقة بس، ايدي لحوست، خل أمسحها امسحها. فهاي أول مرة أني أشتري blush. خليني أشوف ال blush مالتهم شنو. هذا الرقم مالت ال blush، اكو بيه رقم هذا ولا لا؟ المهم هذا اللون مالته، اكو بيه رقم، رقم 8، coral rose. okay، هذا الرقم مالته. خلينا نشوف. طبعا شكله كلش حلو، كلش cute. باع، wow، حلو وناعم كلش، صدق silky. ما عليكم من هاي الأصوات اللي برا، هذا الكتكوت برا، طلعته من البالكونة. اللون يجنن، كلش كلش حلو. أني ال powder يعني استعمله ك powder، استعمله ك eye shadow، يعني اخليه بكل مكان، بس لازم تكون الفورمولا مالته زينة، يعني تثبت، ما تلحوس، ما تسيح. هسه تشوفون هاي كلش زين، هسه شوية نشفت، شكله طبيعي حلو. قاعد يغني، تعصب الكتكوت برا. okay، وهاي ال powder، كنت حابة انه علبة powder اصغر من هيجي، بس هذا الموجود وهذا انعكاسي يعني هذا الموجود عندهم. هاي اصغر حجم، كان عندهم حجم اصغر بس مخلصين. باعوا، حلو حلو. ما اعرف ليش ما يبين بالكاميرا، بس كلش حلو، كلش كلش حلو، ناعم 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 ناعم، بشكل ناعم. فمفروض اكو بيها فد powder، فد ايه. okay، هاي بس هاي عندهم حلوة. هاي فد شي بالجنطة حتى بسرعة بسرعة واحد يعدل اموره. بس ليش ماكو بيها مراية؟ ليش ما بيها مراية؟ المهم، فهاي الاشياء اشتريتها، كلش حلو، يعني عاجبيني. ولقيت discount او لقيت شو اسمه هاي مال المناظر، لانه نظاراتي دائما يصير بيهم يعني. يتغوشون، ما اعرف، مرات بخار مرات تراب، المهم يعني يكون مزعج الرؤية. فهاي تصير على شكل، دقيقة طلعت وحدة اني حتى انظف بيها المناظر، تصير هيجي حتى مثلا من المناظر مالتكم تغوش رأسا تفتحين تنظفيها. التنظيف مالتها كلش قوي، يعني فد شي كلش حلو ويطول هواية. يعني هاي الباكيت هذا يبقى كومة، يبقى بالأشهر، وسعره رخيص مو كلش غالي. ولقيت طبعا معطر جسم، لقيته discount من مارك ويسترسن، اعتقد هاي ماركة امريكي، made in وين والله، made in وين؟ هذا مصنوع بتركيا، بس هاي مو ماركة أمريكية وأنا غلطانة. المهم هذا معطر، أتمنى لو أكو ماركات ميني، يعني لو أكو شغلات ميني حتى الواحد ياخذها وياه بالشنطة. المهم هاي الأشياء اللي اشتريتها اليوم، كلش عاجبيني، خصوصا هاي لأن أول مرة أني أشتري blush. أني عادة شنو الحمرة هي رأسا أستعملها بكل مكان، على الخدود، على الشفايف، بكل مكان، ألحوس كل شي، لأنه ما أحب كومة مواد. بس يعني بالفترة الأخيرة يعني لاحظت إنه ال foundation فد شي كلش مهم. يعني إذا كان عندك foundation ال formula مالته زينة راح يسهل عليك هواي أمور، بحيث أنا ما تخيلت إيش قد كنت أنا معتمدة على هاي، يعني pump صغير بحيث باع وخلصته، خلصته ما بقى بيه، خلصت، بحيث قمت إنه أطلع من عنده. يعني الفورمولا إذا كانت فورمولا زينة مال foundation راح تغنيك عن هواية أمور، بس إذا كانت الفورمولا كلش مو زينة راح البشرة تطلع مدبقة أو بيها تكتلات أو خطوط، أو تطلع يعني فد شي كلش مو حلو، إضافة إلى إنه تعب البشرة. هاي بي حماية ضد الشمس أو بس أكيد طبعا انتي لازم إنه بشرتك تنظفيها كلش زين وتعتنين بيها، لأنه هاي كلها أشياء مؤقتة، وأنا مو كل يوميا أستعمل ميك اب، بس من أطلع. ومو بس ميك اب، أستعمل هذا هو هم من Golden Rose كريم، نسبة ال foundation مالته قليلة تصير، بس هو أكثر شي حماية ضد الشمس، لأن الشمس هي اللي بصراحة هي اللي تعدم البشرة، فالشمس والوساخة، يعني الشمس وال toxic والسموم، فهمتي شلون؟ فلازم إنه أنتي تعتنين بتنظيف البشرة بالبيت، ومن تطلعين لازم تستعملين واقي شمس وتشربين مي هواي، اللي أنا لازم أذكر نفسي إنه أشرب مي هواي، لأن عندي مشكلة بهاي النقطة. هذا كان فيديو اليوم، يعني كان فد شي لطيف خفيف مو ثقيل على المعدة إن شاء الله. أشوفكم بالفيديو الجاي، كانت وياكم نور، bye bye.